المرادب قيل هو نوح، قال نوح به ينجو من الخلق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب. قيل هو إبراهيم، قال إبراهيم به تقوم حجته على عبة الأصنام والكواكب. قيل هو موسى، قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب، وموسى كريم ومخاطب. قيل هو عيسى، قال عيسى يكسر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته خلة الوقار وتوجته بتيجان المحبة والافتخار ونسرت على رأس العشائر؟ قال هو نبي استخرته من ابن غالب، يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. لا إله إلا الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. يبعث من تهم بين يدي القيامة، في ظهر العلامة تظله الغمامة، تطيعه السحائر فتري الجبين للي اللوائب، ألفي الأنفي ميمي الفامي نوني الحاجب، سمعه يسمع صرير القمر بشره إلى السبع اتباك ثاقب. قدماه قبلهما البعير فأزال ما استكاه من المحن والنوائب، آمن به الدب وسلمت عليه الأسجار وخطبته الأحجار وحن إليه الجد حنين حزين نادم. يداه تظهر بركتهما في المطعم والمشارب، قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن للحكمة على الدوام مراقب. إن أوذي يعفو ولا يعاتب، وإن خصم يصمت ولا يجابر. أرفعه إلى أشرف المراتب، في رتبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراقب، في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب. فإذا ارتقوا على الكونين وانفصل عن العالمين ووصل إلى قاب قوسين كنت له أنا النديم والمخاطب. اللهم صل وسلم وبارك وعلى سكو Oh,